السلام عليكم المشاهدين ديالنا العزيز الغاليين، تحية لكم كبيرة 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 يا اغلى المتتبعين. كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه، وكنتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. وكما كتشوفوا رجعت عند السيد، والله يجازيكم بخير. اللي لقينا واحد التفاعل كبير الصراحة في الفيديو الاولاني اللي صورت معاه، وصراحة الله يعني الناس تفاعلوا معاه، وكاينين قلوب الرحمة يعني اللي تعاطفوا مع هذا السيد هذا. كاين اللي ادعى معاه، كاين المهم اللي يقدر يتعاون معاه راه تعاون معاه، وهذا الشيء اللي كاين المتتبعين ديالنا. وانا رجعت لعندو اليوم ان شاء الله يا ربي باش نأدي ليه الامانة اللي وصلتني. داكشي علاش قدو الناس ديال الخير الصراحة، كل واحد علاش قدر، الله يخلف عليهم والله يكثر خيرهم. وكما كتشوفوا الحالة ديالو مسكين راها زايدة وكتدهور يعني يوم على يوم، ماشي يعني كيتحسن، وراكم عارفين مع قلة الشيء وبزاف ديال الامور المتتبعين. المهم انا ما غادي نعطيكم حتى شي تفاصيل، غادي نخليكم معاه ومع الناس اللي جالس معاهم، هما اللي غيعطيكم التفاصيل كاملة، هما اللي راهم عايشين معاه وهما اللي مقابلينهم ساكن، هما اللي غيقولوا لكم كلشي. ايوا نخليكم مع المهم السيد اللي معاه ولا هو يقدم لكم. قدم نفسه. يلا. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. أنا أخوكم بشير بن محمد من أول الخمسينات. قدر علي راه عارف هاد المرض، ريال واحد ما عنديش في الجيب. ما كنتش لقيت هاد الناس هادو اللي ضيفوني دخلوني نوسط ولادهم. العلم لله الرحمن الرحيم، هو اللي عالم شنو غادي يكون وقع لي. ما تبكيش، كاين الله كاين سبحانه الله سبحانه وتعالى. وتعالى. دابا انا هادي دابا سيمانه ما شربت الدواء، سيمانه ما نعست. هما يقولوا لك هاد الناس هذا على الرقبة ديالهم باش يتلاقاو الله سبحانه. الا طلعتو شي واحد في الليل الثقة وناض كيجبروا لي شاد التليفون في يدي ولا كنتلاحى به التليفون ديالو على الوليد، كيخليه لي كنبت به الليل كامل وانا كنتلاحى به. نعم. انتم شوفوا الحالة ديالي اخوتي، راه ماشي دابا ولا التصويره ولا فيلم ولا هادي، راه هادشي حقيقي. ها انتم كتشوفوها، هادي راه عملية جراحية والحفره فيها قداك، عاد كندير عليها هاد l'appareil هادي باش كنخرج هنا في هاد الشكاره هادي. ما كتجاوني وجوهكم عزاز، شوفوا من هنا هاد القرون ديال نخرج لكم دابا هنا قدامكم نتوما كتشوفوه. ما كنوضش، ما كنقدرش الا ما نوضونيش هاد الناس هادو من هنا، ما نوضش ما نوضش ما نوقفش. الدواء ما بقيتش كنشربو، كيهدأ عليا شي شوية. دابا الدواء ما بقيتش كنشربو، دابا كنتسنى اما عيطولي المركب حسن الثاني شوف واش غيديروا معايا، اولا عيطولي للقبر. راه كنبات نتعذب، نبات نتعذب، عندي الحريق بزاف كبير، وخاصة في الديبر ديالي البلاصة اللي فيها ال cancer. عندي ال cancer في الديبر ديالي، الحمد لله رب العالمين ما دخلش ندات ندخل كما قالوا لي الدكاترة، قالوا لي ما دخلش ندخل. ديك الساعة اللي درت السكانير شافوه قال لك عندك سكانير، عندك هذا المرض الخبيث، ولكن الحمد لله ما دخلش ندخل. زربوا عليا قطعوا لي ديك المصران ما بقاش كيخرج برا، ولات كنخرجوا في هاد الشكاره هادي. ودابا من نهار 7 في الشهر درت العملية، نهار 10 في الشهر جيت انا عند هاد الناس هادو هنايا، جابوني عندهم هنايا، ومن نهار 10 في الشهر وانا طايح في هذا الفراش هذا. تخيلوا مع راسكم اخوتي اليوم 16، اليوم 26 في الشهر، 16 يوم وانا كيف هذا الفراش هذا كيف يكون الجناب ديال الانسان. دابا الجناب ديالي ما بقاوش كيتحملوا الفراش، نوقف ما كنقدرش، الا وقفت نطيح. كنتي كتحرك شوية دابا وقيلا ما بقيتش كيتحرك دابا، ما بقيتيش فوق 10 كتقدر. ايام دابا شي جاي منين جيتو لهنا ما بقاش كينوض مسكين. ملي درت العملية من تما وانا هكا اللور اللور، الماكلة كناكل هكا، هذا المنظر هذا كناكل، كيجيبوا لي الطريف ديال الخبز وديك شوية ديال الدوز وكناكل هكا هكا، بهذا المنظر هذا كناكل هكا. والله خوتي الا كناكل هكا بالعذاب. ما تبكيش عافاك، الله صافي، ما يسهل تبكيش. عليك، ما تزيدش على راسك. الله يشافيك ويعافيك. الدموع كتبرد، دموع الرحمة كتبرد. لا ما تبكيش، الله يسهل عليك. يا يد بالله من العين لا تدمع. عارفين هادشي هذا كلشي من رحمة الله. الحمد لله. ولكن كي قالوا قلنا رب العالمين تعاونوا فإن تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. الله يشافيك، الله يوقف معك. امين. واللي شافني لله وصيفط لي شي حاجة، أنا عاود نعاود لكم، نعطيكم الرقم ديال الهاتف. كلشي ها كلشي. راه عندهم راه عندها تصيفطهم هما تيتصلوا بها. عندهم، راه عندهم عندهم الرقم أصلاً. دابا، عطيناهم في الاول. كل شيء عندكم صحيح. الرقم ديال الهاتف، عندكم الرقم ديال السي بي، السي بي اللي فيه 70 درهم. مشيتي شفت حسبتي. ما قلبتلوش انا ربما يكون شي حد صيفط له ولا الله اعلم. حتى الغدا ان شاء الله يشي ان شاء الله. ايوا المشاهدين ديالنا كما كتشوفوا راه حالته صراحة الله كتاثر الله في يرحم القلب الوالدين. والله. يعني شنقول لكم، ملي كيبكيو الرجال يعني ما بقى عندنا فين يزيد، يعني راه وصلت للعظم والله العظيم. راه شنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يعني شنقول لكم اخوتي، هو تيقول لك دابا الحمد لله المرض قالوا له الاطباء يعني ما انتشرش في الجسم كامل والحمد لله، ولكن خاصو يعني الانسان خصو يعني بطروبه كيف ما كنقولوا، لان حالته مسكين الا لقات ما كاينش. كيبات يعني الا لقى العلاج يقدر داك المرض يتحد ان شاء الله وينوض، ويبدا ينوض. ولكن الانسان مع قلة الشي وهادي الا بقى هكاك غادي يقدر المرض كاينين الناس اللي بنفس الشيء، إيه كنعرفهم انا نفس الشيء، إيه وتعالجوا. وتعالجوا. الحمد لله على المغرب ديالنا، إيه الله في اطباء، في محسنين، الحمد في لله، بزاف ديال كل شيء الحاجات كاين. اللي بخير. دابا حتى هذا السيد هذا شوف السن ديالو كيفاش، وما عندوش وما ما كاين شيء، والعائلة حتى هما كنطلبوا منهم الا كيشاهدوه النيت من عائلته في طنجه ولا في ازيره يجيو عنده غير يشوفوا معاه الرحيم، اما ما يعطيونا شيء، وما يديوه، ما عندهم ما خصنا شيء. حتى هو مسكين راه محقور من كل جهة، كل شيء. ها المرض ها العائلة. العائلة كل شيء. كيعيش la solitude، كيعيش الوحدانية بزاف، فهمتيني ولا لا؟ وكيزيد مأثر. لهذا ايه انا شفتو معذب في قرايته في المسائل ديالو، ايه جبتو لعندي، واخا انا عندي المراة ديالي راه مريضه بمرض مزمن حتى هي، ولكن ولله الحمد. دابا هاد السيد هذا ها l'ordonnance ديالو، كنطلبوا منها الدواء اللي عنده. اييه راه طلبوه لنا الناس صراحة وصيفطناها ليهم. ها صوبت له انا عاد اليوم، خرجت له شهادة ديال الضعف بانه ضعيف، ما في حالته. ما في حالتوش، الحالة المادية ديالو مدهوره ما عندوش. انا عاد خرجتها له، شوفوا غير التاريخ ديال اليوم. هانتوما دابا عاد انا قريتها ولقيتو مسكين زايد في ها هي طنجه عاد له. الصيله يا المشاهدين، وسولته قلت له واش خلق في طنجه، قال لي اه. خالق طنجة. يعني والحمد لله على السلطة اللي كتساعد، والحمد لله على المغرب كيساعد، والحمد لله على بزاف ديال المحسنين كيساعدوا، وهاي نعطاوها لنا حنا، ها شهادة الضعف ديالو. ها هادي ديالو ديال راه العامل ديال العمل ديالو، منين حبس الخدمة ديالو كان كيخرج كيبقى يسيري ديك الصبيبطات وكذا، وكيدبر المعيشة ديالو وكيجيب حالته لمحالو. لكن دابا هادي ها هي قدامكم، راه كيعرفوه الناس عارفين مسكين وكان tranquille. هذا التزام كيشهد هو بناس بنفسه على نفسه. ها هو، وهذا الشيء هذا طلبوه لنا نيت في المركب. احنا وجدناه لهذا السيد هذا باش يبدا الحصة ال chimio ياك. هذا التصريح بالشرف ديالو، الا ما متبوع على حتى بحاجة. ما عنده حتى شي مشكل في حياته، يعني la discipline générale، ما عنده مشاكل مع السلطة، ما عنده حتى شي حاجة مع الاخرين. دابا ها انتم على حساب المحسنين، ها هذه la page ديال عاوتاني ديال المركب. بالعيش على نفقة المحسنين، على نفقة المحسنين. دابا هاد الوريقات هادو كلهم جمعتهم له باش نديوهم للمركب، باش نديوهم للمركب باش يبدا عاد يدوز الشريون. دابا هاد السيد هذا حنا كنرغبوا الله يكثر خيركم وخير حتى السيد الرئيس البلدية. انا كنشكرو بعدا من هذا المنبر هذا، كنمشيو لعندو كيساعدنا على l'ambulance كتديه وتجيبو عمرو مسكين ما عكسنا. لكن المشكل اللي عنده وهو الدواء، هذيك l'antibiotique اللي كاينه دابا في l'ordonnance ما كايناش. اول حاجة الا تبحثوا لنا عليها ولا كان شي قلبوا لنا حتى نتوما عليها، ديروا المجهود ديالكم، راه ما لقيناهاش. والشوكات الاخرين ها هما مازالين بلا دواء. استعملت اربعة. شحال دابا ما دق الشوكة؟ شحال دابا؟ دي دابا دابا 16 يوم. لا، منين جا؟ لا، منين جات عندنا لهنا اخر مرة فاش جات عندنا؟ دابا دوك الشوكات 10 ايام. خاص 10 ايام. 10 ايام ما 10 ايام. دقهمش، 10 ايام. هذوك الشوكات دابا خصك ضروري تدقهم لا. كل نهار وحده. كل نهار كيدق وحده. وما دقهمش مساكن لا، ما دقهمش، ما المتتبعين. لقيناش. ما لقاش باش باش ياخذهم. ياخذهم. وهذيك دابا ديك l'antibiotique هي الاولى، هي المهمة. هذيك الشوكات كيديروا جوج حبات كيديروا 98 درهم فاصلة 50، راه كلشي مكتوب في l'ordonnance. لا، راني انا قلبت، سولت عليهم في ال pharmacien، داكشي اللي قالوا لي. هادو هنا لقيناهم شي، هادو راهم غير المحسنين اللي دبروا علينا. واحد السيد كانت الام ديالو حتى هو وقع لها المشكل وتوفات وجابهم لنا، لكن ما صالحينش، عندهم ديك مفتوحين. لا، ماشي على مفتوحين. عطية. ماشي واحد هذيك التقنية كبيرة ولا هذه شي حاجة ضعيفه، ماشي بحال هادو اللي اللي جبت من عطاوه السبيطار. من السبيطار. هادو هادو اللي عطاوهم هادو السبيطار كديروا ما كتخرجش. كيبقاو 10 ايام، حتى 10 ايام يبقاو ما يوقع لهم حتى شي حاجه، كنخدم بهم مزيان. هادو لا، هادو نهار الا درتها في الصباح ربما في الليل، في العشية الليل ولا تحل. غدا في الصباح تحل. حتى ديك اللصقه ديالها اللي كتلصق ما عندهاش كتشدش. اللصقه مزيانه. اخوتي، الله يجازيكم بخير. حنا الله يخلف كنطلبوا من عليكم. المشاهدين هكا المغاربة ديالنا يجيو ينظروا بعينهم ويشوفوا بعينهم حنا الماكلة ما تضرب لها حسبه. باش ما ما الله عايشين ما حنا الله وياك. عايشين كما قال هذاك. عايشين كرشنا عامرة عامره، الحمد لله ولله الحمد، حنا في المغرب. باش ما لكن قسم شوفوا الله. لنا غير هذا السيد هذا، الله يجازيكم بخير، غير في الدواء ديالو، وانا كنهزو الا حتى يبرى او لا يموت او لا نموت. والله يجازيك بخير. هذا هو اللي الله عطا الله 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 الله. كما كتشوفوا هذا هو السيد اللي شادو في دارو والزوجة ديالو، وراهم دايرين الصراحة. المشاهدين الله يكثر خيرهم والمحسنين يخلف عليهم. يغتولي جوج خطرات في النهار. هذا الشيء اللي كاين. جوج خطرات في النهار، هاكشي كي كنقول، ماشي كذابه ولا شي حاجه، راه ربي راه شهادة ليا. كينوضوا مع الصباح مع الفجر، كيجيو كيوقفوني لما الحيط، يحيدوا هاد الحوايج، يسوسوا ديك الغطاء، يفرشوا عاود الغطاء في الفراش مزيان. ها هي دابا جوج بونجات، وحده هي دابا تخرج، وحده وحده برا، وها وحده دابا ناعس عليها. دابا في الصباح عاوتاني هادي تخرج لبرا للشمس. الشمس. وهي غادي هكاك يوميا جوج خطرات في النهار. والنوضان خص اللي ينوضوا ما معايا. ينوضوا مسكين، ما تيقدر. ينوضوا. الرجلين مدهور، الرجلين مدهورين. ما نوقفش، ما نوقفش، ما نوقفش. الماكلة ما كياكل شيء سيدي. ما عندناش نيت حتى حنا الجهد اللي باش والله نعطيو فوق جهدنا، ما يحسن. عندناش. هكا نكذب على الله هكا حرام، ما هكا عندناش هكا باش نجيبوا له هكا. مسكين باش يتقوت حتى حنا، الله غالب. كناكل مصرية. فهمتيني، الله جيبنا غالب. وقناريه وشوية ديال الحمام كيقمقم وصافي. وصافي والله الا جينا دابا عاد دخلنا، قالت لنا مسكينه راه يلاه بدلت ليه وخرجت له داك الفراش يتشمش. يتشمش. يعني راه شنقول نقول لكم. وعاد جيت حتى انا من الطبيب، كيف دخلت جيت كومونسيت مسكين انا والراجل بدلنا انا وداك الشيء. اتولي. نعم سيدي. الصباح اللي خليني نطلق رجلي. واخ. يعني بنادم راه هكا الصراحة الله، شنقول لكم، باش ديري هكا مع واحد الانسان يعني غير كتعرفيه، يعني محبة لله، وهذا راه كنقول لكم اجرهم لله. حتى تقراني ديك النهار قلت لكم ما المشكل عرفناش حنا حتى انا بالمصير دايزه عليا ديالنا. ما نقدرش نفرط فيه، لحقاش جابوا لي ربي ما بين يديا، ما نقدرش لا نفرط ندري فيه. ما وراء الزمن. هو معنا، انا ما كنحلش في الهضرة ديال الناس اللي بغى يقول لي كتسعى به ولا كدير به، ما كيهمني حتى واحد. انا شاده لي وجهي لله في سبيل الله، ما كنعايش المقابل. هادشي ماشي سعايه. انا ما كان شاده لي وجهي الله، شتي هادشي اللي كاين. احنا يعني شوف احنا كنا هي سبب. هادشي ها اللي هما كاين. شافوه الناس وتعاطفوا معاه، الحمد لله، واحد البركة، يعني تعاونوا بعدا على الدواء ديالو. ها هي، والحمد الله يخلف لله. عليهم ويكثر خيرهم. هادشي اللي كاين. راه شدي المغرب، اختي ايمان. راه فيه المحسنين وفيه، الله يخلف عليهم ويكثر خيرهم. وقالوا لي راه جاو عنده شي جوج ديال الدراري قبيلة، راه شافوا الفيديو وجاو عنده مسكين شافوه. شافوا، الله يعني يخلف كاين اللي عليهم ويكثر خيرهم، كاين الله اللي كيبغي يخلف عليهم. يتيقن، كاين اللي الله كيبغي يخلف يتاكد. عليهم. حنا هو هادشي شوف راه شوف شوف، لا لا، هو كاين نصب. في هاد المسائل كاين، هادو. آه. ما خلاوش الناس النصابين، ما خلاوش ولكن اصحاب الخير ما خلاوش اللي يدير الخير. فعلاً. ما خلاوش. الناس كتخاف. حنا اللي بغى الله يجازيكم بخير يطمئنوا على نفسه. واش كاين اللي ما كاينش، يشوفوا اما شي بعينه. بنادم اما يقول هذا كلمة هو الخير ولا المطلوب. يسد فمو، هذا ما عارف حتى حاجه، ما خد خيرا او ما صمت. كتقدش على الخير ما تبقاش تحل فمك. وزايدون قاد على حنايا الخير ديرو واسكت صافي. حنايا راه هادشي اللي شافوا كاين. كلشي بعينيهم، بعينيهم. ما ضربنا لا حتى شي حاجه. صافي. حنا ماشي شدينا وهضرنا بلا ما نوريو السيد ولا هو مسكين قال لك هو شاهد على هضر فمو. هضر بفمو، عطينا الحساب ديالو، عطينا النمرة ديالو. اللي صافي. بغى يتواصل مع الناس كتسولنا فين كاين، كنقول لهم بغيتو نديوكم حتى حتى لعندو. لعندو. كاين اللي جا سول وصل عنده. كاين. المهم الله يكثر خير خير خيرهم المحسنين ويخف عليهم اللي المحسنين. قلبهم حنين وفيهم الرحمه، كنقول لهم الله يجازيكم بخير. حنا المغاربة قلت لك مدعيين بالكرم. الحمد لله، الحمد لله. المغرب كله الحمد لله مدعي بالكرم، وليه الله ولينا الله. هادشي اللي سبحانه كاين. وتعالى، ما كاينش بحال الله سبحانه وتعالى. السيد اللي عندها باش المهم هذه واحد البركة اللي قدرنا نجمعوا الله ليه. يخلف عليكم كثر صراحة الله باش يتعاون على الدواء ديالو خير. مسكين. مسكين. صراحة الله يعني انا ما نكذبش عليكم، واحد الفرحة اللي جاتني حتى انا حتى انت. حيت علاش؟ حيت قدرت نفرح هذا السيد الله. واخا انا ما عطيت حتى شي حاجة من جيبي. الله يخلف الله عليك، ولكن يكثر راك خير عاطيه انت الله رجليك يكثر وعاطيه خير كل شيء. المحسنين الله اللي يخلف قدروا عليك. يتعاونوا معاك، وكان عندنا حتى حنايا راه ما عرفنا شنو نديروا له. يعطيك السر. الحمد لله، يعني الناس اللي قدروا يتعاونوا مع هذا السيد هذا، ومازال ان شاء الله مازال خاصو. يعني كنقول لكم هذا الشيء راه ما كافيش، لان اش غنقول لكم، المرض هذا راه صعيب وكيحتاج بزاف. صراحة الله. غير هادو فيهم ميزانيه. غير هادو مسكين. غير هادو. غير هادو فيهم ميزانيه. ميزانيه ديال غير الكافي، هادو هذا ديال هذا الكوزينه. كديرو في الديبور ديالي باش كتجمع ديك الكحمه، ما كيهودش. ما كيهودوش مسكين باش ما الحوايج ديالي في الزبل. وكيقدش مسكين على حويجاتو، كنقول له غير حطهم وصبنهم، ما كاين حتى شي مشكل. شتي ولا؟ والله هاد بنت الناس هادي الله يخلف عليها والله يرحم لها والديها والله يشافيها حتى هي. امين. اللي والله الا كتنقي عقلي اليوم الا مشطط معاه الا في الطبيب وهازه له الدبيله كنسول عليه. اجرك عند الله هادشي اللي سبحانه كاين. وتعالى. هاي دابا غدا ال dossier ديالو خصو يمشي. غدا خصني وهذا السيد مسكين كما كتشوفوا، خصو ال dossier ديالو. واش دابا هو واش يقدر شي واحد يتحمل المسؤوليه؟ يعني كيجري على الوراق ويجري، راه الانسان كيعيا، راه مع ديالو وليداتو هذا وكيعيا شي مرات بدوك الوراق وجري هنا وجري هنا، وهذا الانسان هذا كيدير الخير في هذا السيد هذا، اجره لله. والله ما مشيت مرتين. ما يقدرش، فين غيمشي هذا الراجل الصغير؟ باش غيموت. ماشي. حتى ورقة اختي. المهم هكا هاد البركة هذه هانتوما راه. عطيها له هو اختي. نعطيها له هو. انت راه ما كيشدها حتى شي واحد. شي واحد. هو هانتوما كيشدها هو اللي غيشدها مضروب. بيدو. يعاون هادشي اللي كاين، يعاون الدواء ديالو مسكين. هما اخي. حسبهم عطيهم له. بعدا ياخذ غير الدواء. هذه 17. هذه 17000 ريال باش تاخذ بعدا ايوا الدواء. الحمد لله. 17000. هاي. 850 درهم. الحمد لله. 850 درهم. ايوا الحمد لله، الله يخلف الله يجعل البركة عليكم. الله يخلف على المحسنين وكثر خير الله ويخلف يجعل- عليهم. الله ويخلف عليك حتى انت يا الله يجعلها لهم في ميزان حسناتهم. الدموع ديالو. انا ما درت حتى حاجة. الله يخلف انا عليك. الله شوف الله يشافيك، ما تبكيش، ما تبكيش. زيد على راسك، الله يشافيك ويعافيك. حنا بغيناك غير تفرح وكي قال لك صافي، تعاون صافي. راسك، واخا راه الانسان ربي اللي عالم به. ايوا اللهم لك الحمد، الحمد حتى حاجة لله. من الحال صافي، كاغيط عندك صافي صافي. شوفوا مساكن كيفاش كيتعاملوا مع المتتبعين، يعني شي حاجة كتصراحه والله شنقول لكم، لا اله الا الله. يعني هاد الفيديو هذا جا مؤثر اكثر من الاول، فكنطلبوا منكم المتتبعين الله يجازيكم بالخير تبارطاجيو هذا الفيديو ما قديتو في الجهد ديالكم، وزيدوا عافاكم وصلوه باش يشوفوا القلوب الرحيمة. انا ما كندي راي حتى واحد، انا كندير لله في سبيل الله. هادشي اللي كاين. جابوا لي ربي في طريقي. وتعالى. نعم. والله الحمد حتى شي لله، واحد ما كيزقم في الخير. الحمد لله. الا جاك واحد الخير اللي باين يديك خصك تاديه، ما تصدميش. تموت كيقول لي الفقيه الجامع سيروا وجدوا الكفن كتموت. انا حضرت حنان، مسكينه. ولكن قدر لي الله باش نوقف وهي- نحضر لهذا السيد وغنوقف معاه. مازال عاطيني ربي الفرصة نتعامل مع هذا السيد، مازال عاطيني ربي الفرصة. شتي اليوم المرض نفس المرض انا وياها، نفس المرض، هذيك ما كتموتش وهذيك وانا كنوض. قالت لي سبحان الله معجزه من عند الله، لا الرجال ولا العيالات تماك بقاو غير مبوضين. قالت سبحان الله مرض واحد عندكم وهي ما كتنوضش وانت سبحان الله. انت انسانه طيبة. اي ربي معاوني، اللهم لك الحمد. الحمد حمدناك لله. ربي وشكرناك. ما تيهمنيش بنتي لا اللي كيلبس ولا اللي كيدير، انا كيهمني الخير. الا فاتني شي واحد من الخير فعلا. هو اللي عندك كيهمني. الحق في هاد الهضرة. شي ولا كيلبس ولا يحني ولا يدير شي حاجة، ما كيهمني حتى واحد. عندك الحق. تيهمني اللي دار الخير غيلقاه يوم القيامه. هذا ما كان. ما كينفع لا لباس ولا حتى حاجه. حنا كنطلبوا من القلوب الرحيمة تزيد تعاون هذا السيد، راه باقي محتاجه المشاهدين. الله. يعني شنقول لكم، هذا الشيء هذا راه شي حاجة قليله. الحمد لله، الله يكثر خير الناس اللي قلبهم حن وتعاونوا معاه، يا بالقليل يا بالكثير. حنا دابا هو سيد. نوض، غير نوض، c'est bon. حنا كنطلبوا ان شاء الله يا ربي يتعاونوا معاه الناس، يا بالقليل يا بالكثير، اللي قد لا على قسم شي سيدي حاجه. ربي. ماشي كنكلفوا على بنادم، وهذا الشيء اللي كاين. وسلمي على المشاهدين اختي. الله يكثر خيرك، الله يجازيك بالخير. افتح، تكلم له، شوف شنو بغا. المهم خوتنا، كيف ما سمعتوا وراكم شفتوا كلشي بعينيكم وسمعتوا كلشي بودنيكم، وانتم شفتوا الحالة ديال السيد. صراحة الله، يعني راه ما زايدة وكتزيد. كنطلبوا منكم ان شاء الله يا ربي تزيدوا تعاونوا معاه وتزيدوا تفرحوا. الله يكثر خيركم، اللي قد على شي حاجه، بالقليل ولا بالكثير. هادشي اللي كاين. ودابا غادي نختموا معاكم هذا الفيديو هذا وغنقول لكم الله يجازيكم الله يكثر بخير خيرهم ويخلف عليهم. والناس اللي تعاونوا معاه الله ويقدروا يخلف يعطيو هاد عليهم. البركه، كنقول لكم الله يجعلها لكم في ميزان الميزان الحسنات. الحسنات. هادشي اللي الله كاين. يجازيكم بالخير كيف ما فرحتوا هذا الانسان انسان ودخلتوا على قلبه يعني الفرحة هاد العشية هذه. كنطلب ربي الله هاد العواشر. المهم الله سبحانه وتعالى هو اللي غادي يخلصكم هادشي اللي كاين في هاد العواشر هذا. واش نقول لكم، جات نيت هاد المناسبة ديال سيدنا رمضان. رمضان وكل شيء. الشهر الكريم، الشهر ديال الغفران والمحبة والرحمه، واللي كيكون فيه بزاف ديال الخير، وانتم كنتوا سبب في الخير ديال هذا الانسان هذا. يعني كنشكركم بزاف، واللي يقدر يزيد يتعاون معاه وزيدوا دعوا معاه وبارطاجيو هذا اخوتي الفيديو. حاشاكم، شرف الله وقدركم، خصني كل ربع ساعة نحيد وحده ولا وحده جديده. هانتوما خوتي. ها الميكا ديالك، ميكا. باش حكم عليا الخالق سبحانه عز وجل، خصني يكون خاطر نحيد وحده وندير وحده جديده. حداه مسكين زيد. ميكا وكيدير فيها. كلشي بالفراش، كلشي. الله كلشي. أكبر. انا كنقول لهم عندكم واحد ال bébé هنا يتهلاو فيه. عندكم واحد واولنا ال bébé. ضعيف واخرنا ضعيف. عندكم واحد ال bébé هنا يتحيتو تهلاو فيه، راه دايم الله. انتم كتشوفوها كي دايرة هكا، كانت هذيك اللي درت دابا قدامكم في البيت، هذه ما كاملاش ربع ساعه. هذيك بيتكم غير باش تشوفوا الحقيقة شنو هي. راه العذاب الشديد انا عايش فيه، ما كنعس لا في الليل ولا في النهار. هما مولين الدار كينوضوا بالليل ويخلينا الله نطفيهم يكرمك. ويطلع علينا. حيت انا كنبات داخله خارجه، انا كيزير عليا الحال. كنبات داخل، كما نهز كنشوف الضو شاعل كنبقى متصنت، كنقول لك ما تزاد عليا الحال نضرب فيه الفكر، كنبقى مسكين واقفة شاعل التليفون لا وكاع. اله الا الله. ايوا سمحوا لنا خوتي وسلامة عليكم، يلا، تهلاو لنا في سلامتي. راسكم. يلا.